هواجيس قلبي مثل جمر الغضا المكشوف، لها بد جزافات سني مواعدها، هموم سما صلف الهبايب تلوفه لوف مقابيسها تصحى العرب من مراقدها، لليت عمسات الطواري عي تروف اللي جابها حظ يساعم بنايدها، ليا من طرى لي ما طرى لي وزاد الخوف على اقرب قريب من الطموحات وابعدها، تهيض القريحه من سواعير نار الجوف براكينها تفرى النحر وتسيدها على العز يا غر تجوب الحشا والطوف، تدحم وتفهق ضدها عن فرايدها، تهوم الجبال الشامخه وتهقى وتنوف تهقوا عليه السحايب مواردها، قديم الحرير يعوضك عن جديد الصوف، ولو زينت بعض المصانع لبايدها تسمى اللول والمنظوم في عاتق الهنوف، اللي فرعت واغضت على اللي تعاندها، اللي غطرف ان البيض وصفوف بعد صفوف تخطى الجموع من الدجرة ما تنشدها، تحدى على وضح النقا والعيون تشوف لها المركز الاول، وهذه عوايدها تباها بعود ينثني ضامر السرجوف، تزين الحليمة زينتها قلايدها، اللي سلهمت حد بالجنابي وحد سيوف، سهوم المنايا ودها من مكايدها طلاسم حروف القافيه والنت الملهوف، اللي سانعت التير 20 تجحدها.